هلاو حبايب، اليوم الفيديو حتى نجاوبكم على أكثر سؤال ينطرح علي، اللي هي غرفتك منين؟ فأني بهذا الفيديو راح أجاوبكم على كل شي. نبدي بالبداية على كنتور بنتي مين، أني مسويته تفصال معمل بغداد الجديدة سوولي إياه. أما الغرفة كليتها، الغرفة من القند اللي صاير بالمنصور وموجود منها لحد هسه. بصراحة غرفة متينة وتجنن، والخشب مالتها ممتاز، وهذا المجر هم وياها ويا الغرفة اجت. وهذا الإطار اللي تسألوني عليه، هذا من سمامول، كان أسود وأني صبغته باللون الوردي. أما ال table lamp أخذتهم من خطار سنتر، والفروة هم من خطار سنتر. وجوه الكوشات أني ماخذتهم من شارع أبو طيارة. وهاي اللوحة اللي أني حاطة بيها الباقة مال عرسي سويتها من page على الانستغرام. أما الفرشات اللي أخليها على الچرباية أغلبها من page القمة للمفروشات. وهاي المرايات اللي بجانب السرير فهي ويا الغرفة. وسرير بنتي أخذته من ساحة عنتر، والمصدات ماخذتهم أني من سما مول، كانوا بلون مختلف، أني جبت قماش وغيرت اللون. أما هنا فهاي علبة الفرش هم ماخذتها من خطار سنتر، وهاي هم كذلك علبة للإكسسوارات من خطار سنتر. وهاي الريشة ماخذتها من الربح البسيط اللي صاير بشارع فلسطين. والبردات أني مسويتهم بالشورجة، ما أتذكر اسم المحل بس أعتقد اسمه سيف، هيجي شي سيف مدري شنو. وهاي بنتي.